تحدي جديد، تكسير وملعبة. اليوم كيكي بدها تفوتنا بالحيط، اليوم كيكي بدها تفرجيكم مواهبها، واليوم كيكي رح تكمل الاغاني بدءا ب يلا نعيش ألف ليلة وليلة أم كلثوم. ألف ليلة وليلة أم كلثوم، مش ليلة حب. يلا نعيش في عيون الليل ونقول للشمس تعالي تعالي، بعد سنة مش قبل سنة. ألف ليلة وليلة، ليلة حب، بتقول لي ليلة حب حلوة بألف ليلة وليلة. ما أنا ما كملتها. okay. ونجا صوتك، صوتك بيونسني، بتونس بيك. قلتها قبلك، قلتها فار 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 فار. بتونس بيك، بتونس بيك. كملي يا كملي. ونجا صوتك، صوتك بيونسني. بتونس بيك. لا انت بدك اكمل اكمل. ونجا صوتك، صوتك بيونسني، في البعد بيحرسني، وهواك في البعد بيحرسني، والشوق ينادي. ولا كلمة ولا إلك عين. وانا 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 ولا ولا ولا. عبد الحليم حافظ، وهي دنيا بتلعب بينا يمكن ترجع. دي دنيا بتلعب. انا عامله سولفاج اصلا ترجع. اليوم مرنسة. يلا على حسب وداد. بس هديك انا عرفتها تبع وردة. لا لا لحظة، ما عرفت تكملي ولا قلتي يا عمي بدك تكملي الجملة. كلمات انا بفهم الاغاني، ما فيك ايه فيا، ما بحفظ ولا كلمة. إيه؟ يلا افرح, افرح على دي غنيتنا مكشر لي متضايق. بلشت من الاول. اللي على ايه عيش حياتك. اغنيها كلها. افرح على قد ما تقدر، افرح على قد ما تقدر، افرح وافرح اكثر، دي الدنيا حلوة حلوة. عم تاخذي مني مصاري يعني؟ شو معنى اللي كتبها؟ يا حبيبي شو كلماتي، كلماتي عم تاخذي مني مصاري. وزي ما هي عشها وعيش. الله شو عميقة. وانا كالطفلة في يدي. ماجدة الرومي كلمات. يا كيكي كملي الكلمة اكمل. وانا كالطفلة في يده. والله please بعرفها كثير. كالريشة تحملها النسمات. خلص عرفت وأنا ماجدة الرومي. لا لا it's unfair. عرفت ماجدة الرومي وعرفت شو بس ما رح تاخذي شيء، بدك تعرفي تكملي الغنية. ما رح أعرف ولا غنية كملها، ارجع كملت عيش لأنها غنيتي. يلا. حبيبي لما لقاني مريت، شو؟ حبيبي لما لقاني مريت قباله. اي wow. اوف، لا ما عرفتها بالمرة. يي اما براوة. wow من نص نقيين للجملة. إيه لا بعرف اللي قبلها ولا بعرف ايه اللي wow اما براوة مزبوط. طل الهوا باحلى عيون عيون. جورج وسوف. جورج وسوف. إيه. جورج ايه جورج ايه ايه كفي كفي. قال لي ايه شو قال لك حياتي خبرينا؟ شو قال لك؟ وين كنت انا بعدين هو عم يحكيكي اصلا؟ قال لك شيء ونسيت، يخرب ذوقه هالهوا، مش معقول. ما بيصير هيك هيدا الشغل. يلا مرت الجاي قال لي الدواء بين الجفون، صح؟ مرت الجاي بنلعب اللعبة بس اسم المغني. يا مرنا بالليالي نحن العاشقين، يا طالع بالهلال بالعلالي وين خلينا سهرانين، ملحم بركات. يلا عرفتها، تخلبطت بكلمة ماشي الحال. يا طالع بالهلالي يعني الله يرحمه يعني. طب ما قلت اسم الغنية؟ ملحم بركات. ايه شو اسم الغنية؟ او على بابي واقف قمرين. okay كيكي من هلا ورايح ما يعني خلص انا عارف شو بدك كيف، انا عارف كيف، انا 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 عارف كيف رح كفي اللعبة معك. كثير من الكلمات والاسم انا عارف كيف رح كفي اللعبة معك. عشوائي الملحن والكاتب. وانا كل ما اشتاق لي اروح واسال عليها رغب علامة. لا هيك رح تلعب وحدك. خلص لانه لانه لا لانه لا اروح واسال عليها تجاوبني عينيها. يلا قلبي عاشقها راغب علامة. لا لانه ما بيصير، لان اول شيء بدي انطيك لترقصي، بعدين بتقولي اللي ورا بعضهم رح تاخذي مني مصاري، يعني لا. اللي عنده ضحكه زي دي واللي لون عيونه لون عيونه حلوة دي، اللي عنده ضحكه زي دي. ايه يتعلموا عمرو دياب. يلا انا مع انك تركزي اكثر من هيك. يلا هيدا maximum. يلا اوه wow، البلبل ناغى على غصن الفل. لا ما بعرفها. wow ما بتعرفها؟ ايه اي هي هيدي؟ كيف ما بتعرفها؟ فوق النخل. بس كنت بدي غنيها كلها لاوصل لها، فطويلة كثير. بدكم تسمعوا صوتي كثير. لا لا امتى الحب بقلبي ولا في الخيال. طب ما عم كملها. طب معقولة ما فيك تسمع. لا انا بلشت بتسمع. تفضل. مكتوب علينا العذاب. انت الحب قلبي ولا في الخيال ابو. لا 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 لا، وقاحة وقاحة تاخدي. ليه؟ ما سكتيني كرمال انت تكفيها. انا بلشت غني، انت بلشت فوقي. لا لا، اللي عم بيصير مش عزمني على نكتة جديدة. إيه مش نروح نشرب قهوة سوا وعزمني في مكان. ايه حتة بعيدة. عمرو دياب. لا مش عمرو دياب، مش عمرو دياب. فاضي شوية حمزة نمرة مزبوط. فاضي شوية. لا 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 إيه. Sorry حمزة، إذا أنت تركتيني وبطلتي تحبيني. إذا أنت تركتيني وبطلتي تحبيني والله لا خلي عيني ما تعود تنام، وإذا تشوف فليتي يعني انخرب. لا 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 لا، بس أنا مش موافق. أنا اللي عم بقوله مش موافق. إذا أنت فليتي أنا ما اخترب بيتي أبدا، بل إذا أنت فليتي انكتب لي عمر جديد. أنا إذا أنت فليتي بنكتب لي عمر جديد. بعدين هيدي شو؟ لحظة، هيدي شو أول ما ظهرت؟ هيدي شو هيدي؟ هي شو؟ لا هيدي شو؟ هيك عملت؟ هيك عملتي. ما انتبهت. بطلتي تحبي. عيب. ما انتبهت. لا بدك تنتبهي كثير. مرة الجاي. قالت ريد بريدك يا ولد عمي. ما بعرف. منير. تعدوق العسل سايل على فمي، على مهلك علي ده انا حيلة ابوي وامي. نعناع الجنينة. نعناع الجنينة. قلت لك كل الكلمات وعم طلع فيها. فات ليلة فات 10. وبعدين شو صار؟ C'est ça problème mathématique. فات ليلة فات 10، يعني كم ليلة بيكونوا فاتوا؟ 11. ايوه كيك. يي الخطوة. طبعا طبعا يحطوا لنا كلمات من اول الغنية. لا وين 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 اللزة؟ قول لي مين حيملى في يوم بلا بنعرفها. قول لي مين. لا إيه؟ لا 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 انت ملحن صرتي. شو اسمه؟ ما بعرف. ما بلاش محمد حماقي، بدي اقول لك كنت حماقي. حلوة كثير كثير وكثير بحبها. بموت فيها انا كمان. بحب حماقي. بعرف بانك ساكنني. كثير بنعرفها. يي لا صار انه مش عم تزبط معي، انه عشوائي رح يكتبوا لنا بعرف بالاعداد. شو ايه اعداد شو ماشي مش ماشي الحال. واسمعوا اذا واسمعوا اذا بتسمعوا حبيبي راسه بيوجعه. راسه بيوجعه. كثير كثير. ايه زياد برجي. يلا شو حلو. حياة قلبي ميرسي، تسلمي، الله يخليكي، الله يديم اصلك. الله يديم اصلك يا حياتي. انا لما بحب بجن. انا لما بحب بجن كثير كلمات فيها. بجن أنا كملت. انا لما بحب بجن بعن بجن بغن إيه برم بزن بروق إيه لنتاكد. بجن قلت لك بجن. لا اروح لاول واحد. يا الله. لا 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 روق روق لا يا كيكي، لا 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 مش رح اقبل. هيدي لا، هيدي لا، لا اروح لاول واحد واسنده لو مال. بحبك يا صاحبي. يا عمي هاي مش بحبك يا صاحبي، لك هيدي انه انا اذا صار معي مصاري كتير يوما ما، لك يا كيكي، لك هيدي اللي هي انه انا اذا صار معي مصاري رح لروح لاول واحد احتجت له في سؤال، كسر في خاطري ساعتها، دوقني ضيقة الحال. كثير بعرف. لك بعرف، لك عم بعرف كلمات كلمة بس بعرف الاسم. كلمات خلص خلص ربحت. ربحتها لانه لا لانه تعبت نفسيا. هدي تفضل انا ما بقبل. لك انا زهر وتبدلت الاحوال وركبت اول موجه في سكة الاموال. ما قلت لك واحد فجاة صار معه مصاري. ايه انت حاجة من الحاجات اللي في حياتي كتيرة، لو في ترتيب ال أصالة، أصالة نصري، أصالة، أصالة، في الخانة، لو في ترتيب الخانات انت في الخانة الأخيرة. الله أصالة. أكيد مش ميريام فارس. إعداد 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 أول شيء يعني إعداد أصالة، أصالة إعداد أصالة. لو تطلبي مني لو عيني، تطلبي مني عينيا سعد المجرد بيعطيها اياها، بمعنى هيك انه حلفي سعد المجرد. لا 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 بتستاهليها لانه انا ما عرفت بالمرة يعني. ميرسي. حب جنة انا عشت حبة حب جنة أنا عشت فيها، حب جنة، حب جنة شيرين، حب جنة. والله عرفتيها أنت ولا معي خبر. ولا معي. برافو كيكي، سيطرت. الأوقات اللي منا خفنا هي وحدة حتوقفنا، تنغني بأعلى صوت، تنغني بأعلى صوت. تيرارا تيرارا. لا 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 خلص تيرارا. لا لا تيرارا كم مرة بعيدها؟ لا ما بعيدها، هي مرة بكتب له إياها مرة واحدة. لا خلص. تيرارا تيرارا، هذا غير طبقة. هلا بدي تغير طبقة؟ أنا رح غير غرفة يا جماعة، بدها تغير طبقة، أنا رح غير غرفة. Peace love bye، اشتركوا بالقناة.